Très bien. D'abord, on va le chapitre 2, les primitives d'une fonction. Très bien. Donc, أول حاجة في هذا chapitre 2 غادي نشوفوا définition. Définition كتقول لك soit f défini par i de AR une fonction définie sur i et f i AR est une primitive de f. Primitive هي الدالة الأصلية ديال f. الدالة الأصلية متفق. Si f est dérivable et f' de x égale à f de x pour tout x appartenant à i. Notation, grande f de x égale à l'intégrale de 0x f de t dt égale à l'intégrale de 0x f de i di. بالنسبة هنا الفاريابل اللي كيكون هنا ماشي مشكل واخا يكون تي اش اي ان اللي بغيتي ديرو ديرو مي هنا لا ولكن الا درتي اف دو اكس دي اكس غتخلط لك مع الاكس من الاحسن ما ديرش اكس. طيب اش كيقول لك الديفينيسيون قالت لك ان اف معرفه من ال ار فونكسيون يعني معرفه من اي اف كونت اف كذلك معرفه من ال ار هي البريميتيف ديال بوتيتيف اف ديريفابل خص اف تكون قابله للاشتقاق يعني ديريفابل اف بريم دو اكس ايكال اف دو اكس بوغ تو اكس ابارتون اي. هذا هو البريميتيف يعني الداله الاصليه باش كنشتقوا الداله الاصليه كتعطينا الداله. طيب دونك غادي ندوزو دابا البروبوزيسيون الاولى وعندنا البروبوزيسيون الثانيه. دونك البروبوزيسيون الثانيه الاولى كتقول لك سي اف ايت اون primitive de f, alors toute primitive de f s'écrit g égale à f plus constante, avec constante appartenant à r. Très bien. Démonstration je l'ai dit c'est là, donc غنديروها ماشي مشكل. Donc عندنا g prime de x égale à f prime de x. Alors g est primitive de f, petit f. Très bien. Posons واحد الدالة مثلا نديرو grand h de x est égal à g de x moins grand f de x كيستلزم أن h prime de x est égal à g prime de x moins f prime de x. متفق. وهذه هي دونك التشقيق ديالها اللي هو بوزيتيف دو اكس موان بوزيتيف دو اكس تيكالا زيرو. دونك فاش كتكون عندنا واحد الداله الاشتقاق ديال كيساوي زيرو دونك هذيك الداله كتكون كونستونت يعني موازيه مع محور الافاصيل. طيب دونك سو غنتسجلو ان اش كونستونت اش ايت اون فونكسيون كونستونت. متفقين يعني كونستانت. دونك إلا كانت هادي كونستانت دونك il existe واحد سي appartenant à R tel que h de x égale à c. Donc g de x moins f de x égale à c. Donc شنو غنديو grand f de x تولي f de x plus c. Très bien. Donc, la deuxième proposition de que soit f une primitive de f et g est une primitive de g et lambda appartenant à r, alors f plus g, c'est-à-dire que la fonction est une primitive de f plus g. Très bien. Ou lambda fois f est une primitive de lambda fois f. La proposition est simple, donc la meilleure démonstration est là. Bien, donc دابا ندوزو للدوزيام بارتي اللي هي البريميتيف دي فونكسيون ايديال يعني الدول الداله الاصليه ديال بعض الدول ايديال يعني اعتياديه بحال هاد الشكل. دونك سوا اف ايت اون بريميتيف دو اف بوتيت اف و سي ابارتونو ار في هادشي كامل. دونك هنا اف والداله الاصليه اف الداله الاصليه ديال دونك ليكسبونسيال اكس ديال الاصليه ديالها هي ليكسبونسيال اكس بلس سي. cos x primitif ديالها هو sinus x plus c. sinus x primitif ديالها هو moins cos x plus c. x à la puissance n mais n appartenant à n. primitif ديالها x à la puissance n plus 1 sur n plus 1 plus constante. كذلك بالنسبة ل x à la puissance alpha appartenant à r plus علاش حيت إلا كانت r moins دونك غادي تكون 1 sur x. دونك هنا عندنا مشكل. دونك x à la puissance alpha
و alpha بوسون r بليس دونك البريميتيف ديالي هي x على بوسونس alpha بليس 1 sur alpha بليس 1 بليس كونستانت. طيب بالنسبه للبريميتيف ديال 1 sur x هي ln ديال x بليس كونستانت و x ابارتونون à r بليس ايطوال رد البال. 1 sur 1 plus x au carré, primitif ديالها هي لا tangente ديال x plus constante. و بالنسبة للبريميتيف ديال 1 sur 2 racine de x ديال racine de x plus constante. si x appartenant à r plus étoile. حيت خاص هنا يكون x ديفيرون زيرو. بيان مي السي هادي راه هي هادي راه نفس هادي. علاش؟ حيت racine de x راه هي x à la puissance 1 demi. racine énième de x راه هو x à la puissance 1 sur n. ردوا البال على هادي دابا هادي ردوا معاهم. طيب نتمنى يكون واضح الامور بالنسبه للبريميتيف ديال فونكسيوزيال راه غتجيو لكم عارفينهم يعني غير التذكير صافي. دونك دابا ندوزو غولاسيون بريميتيف انتيغرال. دابا هنا غندوزو البريميتيف انتيغرال. دونك شنو العلاقه ما بين الداله الاصليه والانتيغرال. طيب دونك سوا f معرفه من a b نحو r continue et f est une primitive de petit f alors l'intégrale de ab f de x d de x égale à f de x crochet ab égale à f de b moins f de a. طيب دونك دابا فاش نوليو نحسبو الانتيغرال نوليو نحسبو غير عن طريق الداله الاصليه اللي هي البريميتيف. كنتمنى يكون واضح هذا راه ساهل بزاف.